الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني. فلما قام من عنده أقبل علينا سفيان فقال: هذا ما قرأ حرفا من كتاب الله عز وجل إلا بأثر. فذهب هذان الرجلان فبحثا في مدينة الكوفة كلها فلم يجدوا شخصا لم يقرأ على هذا الإمام. قالوا نرتله ب7 أحرف أكرم بجمع مثقال الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فهذا لقاؤنا بكم يتجدد لنجلس على مائدة القرآن العظيم، وحديثنا في هذه المرة عن إمام فذ من أئمة القراءة، إنه الإمام الكبير الذي صارت إليه مشيخة القراء بالكوفة بعد الإمام عاصم ابن أبي النجود والإمام سليمان ابن مهران الملقب بالأعمش. وكان إمامنا هذا حجة ثقة ثبتا رضيا قيما بكتاب الله تعالى، بصيرا بالفرائض، عارفا بالعربية، حافظا للحديث، عابدا خاشعا زاهدا ورعا قانتا لله تعالى. وكان فيما قيل عديم النظير، كان يجلب الزيت من العراق إلى حلوان، ويجلب الجوز والجبن إلى الكوفة فعرف بالزيات، بل هو كما قال عنه شيخه سليمان بن مهران تفاحة القراء وسيد القراء. وكان يقرئ القرآن من صلاة الفجر حتى يتفرق الناس، فإذا تفرق عنه الناس قام فصلى 4 ركعات لله تعالى. وقيل كان يصلي لله تعالى يعني نافلة ما بين الظهر والعصر، يعني يصلي من بعد صلاة الظهر إلى صلاة العصر هكذا نوافل، ويصلي ما بين المغرب والعشاء. وكان شيخه سليمان بن مهران إذا رآه أقبل يقول: هذا حبر القرآن. وقال خلف بن تميم: مات أبي وعليه دين. يقول أن والده لخلف هذا اللي هو تميم مات وعليه دين لشخص، فجاء إلى إمامنا الذي نتحدث عنه يقول: فأتيته ليكلم صاحب الدين، لحتى يحكي مع صاحب الدين أنه يضع الدين عن أبيه كون والده توفي. فقال: ويحك، وويحك كلمة بمعنى هلكت، إنه يقرأ علي وأنا أكره أن أشرب من بيت من يقرأ علي الماء. يعني أنه هو اللي ورعه هذا الإمام يكره أنه يتناول كأس من ماء من بيت شخص يقرأ عليه. وقيل أن هذا الإمام كان يمشي يوما في طرقات الكوفة فوقع في حفرة، فأتى إليه رجلان من تلاميذه فقالوا: نخرجك، فأرادوا أن يخرجوا من هذه الحفرة فأبى، قال: لأنه أنتم قرأتوا علي القرآن وأنا لا أتلقى مساعدة من شخص قرأ علي القرآن. فذهب هذان الرجلان فبحثا في مدينة الكوفة كلها فلم يجدوا شخصا لم يقرأ على هذا الإمام، فانطلقوا إلى مدينة أخرى غير المدينة التي يقيمون فيها حتى وجدوا رجلا لم يقرأ القرآن على هذا الإمام، حتى رضي الإمام أن يخرج من الحفرة. لورعه لم يقبل أن يأخذ مساعدة من أحد. وهذه الرواية ذكرها الإمام السخاوي في جمال القراء، وذكرها غير واحد من العلماء، وحدثنا بها شيوخنا. أذكر أن الشيخ بكر الطرابيشي رحمه الله تعالى كثيرا ما كان يروي هذه القصة عن ورع القراء
في أي شيء، حتى أنه كانوا لا يقبلون المعونة ولا يقبلون أي شيء ممن يقرأ عليهم. حتى قال أبو عبد الرحمن السلمي لرجل أهدى إليه هدية قال له: ألا كان هذا قبل القراءة؟ فلم يقبل منه الهدية. فهل عرفتم من إمامنا الذي نتحدث عنه؟ إنه الإمام حمزة بن حبيب ابن عمارة ابن إسماعيل أبو عمارة الكوفي مولى آل عكرمة ابن ربعي التميمي الزيات. قلنا أنه لقب بالزيات لأنه كان ينقل الزيت إلى حلوان. أحد القراء السبعة، ولد سنة 80 وأدرك الصحابة بالسن، فلعله رأى بعضهم. أخذ القراءة عرضا، يعني عرض القرآن على جعفر الصادق عن أبيه، وهكذا إلى سيدنا علي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وقرأ أيضا على سليمان بن مهران الملقب بالأعمش، وقرأ على حمران بن أعين ومحمد بن عبد الرحمن بن أبي ليلى ومنصور وأبي إسحاق وطلحة بن مصرف وغيرهم. وأخذ الحديث عن طلحة بن مصرف وحبيب بن أبي ثابت والحكم وعمر بن مرة وعدي بن ثابت وغيرهم. أخذ عنه القرآن سليم بن عيسى والكسائي وهو من أجل أصحابه، وعبد الرحمن بن أبي حماد وعابد ابن أبي عابد والحسن بن عطية وغيرهم. وحدث عنه أيضا سفيان الثوري وشريك وأبو الأحوص ويحيى بن آدم وخلق كثير سواهم. وبمناسبة أن ذكرنا طلحة بن مصرف هذا الإمام العلم الذي قرأ عليه حمزة، طلحة بن مصرف كان من أقرأ أهل الكوفة للقرآن. قيل أن الناس اجتمعوا يوما في بيت الحكم ابن سفيان، فأجمعوا على أن طلحة بن مصرف هو أقرأ أهل الكوفة. فلما بلغه الخبر ذهب طلحة هذا رغم أنه كان من أقرأ أهل الكوفة للقرآن، فقرأ على سليمان بن مهران الأعمش حتى يذهب عن نفسه هذا اللقب اللي حاول الناس أن يلقبوه إياه، وهو شيخ قراء الكوفة، هربا من هذا الأمر، وحتى يعلم الناس أنه كذلك الأعمش رجل قارئ محدث عالم، فرحمهم الله ورضي عنهم ومن مثلهم في الورع. قال الذهبي عن الإمام حمزة: وكان إماما حجة قيما بكتاب الله تعالى، حافظا للحديث، بصيرا بالفرائض والعربية، خاشعا عابدا خاشعا قانتا لله، ثخين الورع عديم النظير. وقال الإمام أحمد بن عبد الله العجلي: حدثنا أبي قال حمزة سنة يكون بالكوفة وسنة بحلوان، فختم عليه رجل من أهل حلوان من مشاهيرهم فبعث إليه ب1000 درهم. وقال أبو حنيفة لحمزة: شيئان غلبتنا عليهما. إذن الإمام أبو حنيفة قال لحمزة: شيئان غلبتنا عليهما لسنا ننازعك فيهما، القرآن والفرائض. وقال قبيصة: كنا عند سفيان الثوري فجاء حمزة فكلمه، فلما قام من عنده أقبل علينا سفيان فقال: هذا ما قرأ حرفا من كتاب الله عز وجل إلا بأثر. وروى خلف بن هشام عن سليم قال: قرأ حمزة على الأعمش وابن أبي ليلى، فما كان من قراءة الأعمش فهي عن ابن مسعود رضي الله عنه، وما كان من قراءة ابن أبي ليلى فهي عن علي رضي الله عنه. توفي الإمام حمزة في حلوان سنة 56 و100، فرحمه الله تعالى وجزاه عن القرآن خير الجزاء، فقد كان إماما علما حجة يرجع إليه في القراءة وغيرها من العلوم. والحمد لله رب العالمين، وإلى أن نلقاكم نترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان.